سلام عاملاك كيف حالكم؟ نعبي قناة تخاتاتلتي كمين لكم كمين كأنكم لشم باي لما عنتي كابزن حالف المنفسة وحتى استحدثنا يوم ملسي إنا حزنا مسئنا زلنا بمغط سالقين بونت نخلو نزت تساتف آمس قول اللي أني إخنانا مالتي منفسة وكنا بونتنا سأقياز حالكن حواتي خانيركن يمن هستشجر كان كامزي أي كولن إلكن بقى لك حلفكن كي تساتف كنا فليت أنا يخون عن تساتي فنزل حواتنا منفسة وحتى حرق نفوت زلنا زي نفوت أسوالات أكيد نخانو مهارلو راسيونا لنا نذكره لسلنا خناغا كلاتنا نساتف ويزقباك أسألقن كلاتكن كتساتفات تسفاي قبر الناس تساتفكن كلاتكن مزقفكن صحيفة تأي تقاقي خناوي تعاري ممكن حزالكن مزانيخو بونا تركم جنوب النير نخلو خنك صحيف مالتينا جن نأخذكن كعند زي داخل يمكن قاعد أقول زحل كن كاس إلى تحالفة كن صبوا يا أخواني تجيجا خن نعمتها كتقرما مالتيوم كاس شيلقات إلى زو مزقف كن أقرأ كلمة بتهرع صحيفة كن زل خاو رايت كن أما تقرش خم بحدشان بيوت حتنا وملسكو خلي كاو أو رايتنا أقر كن كده مالتيوم قداميتي زت تساتفت حفنا لسان يوتيوب مالتي تسوقي زحل كقولني ببل قداميتي حتى عصبي رايت زيارة خير كله خص أو جوز حلكم مالتيو مبل كاليتها بيتروس يخلكيا جين مسك أنا عتتايا يوهانس يدخل لا مالتيو زي أتاكيس كخي الشي مبل سالسيت خا مبل سالسيت خي أي ملسكيان زعبي يا جين مسانة إركيا مالتيو زعبي أملسا راوعي زت أمق إلكي أو زيات أكيس كيخي زعبي يعمل سمالتيو حمشي مسيء إلكيا أو زياخا إلياس يعمل سمالتيو شر شيء شقات أو إلكيا أو زياخا قلعو يا ملسا شاوعي حيلي إلكيا زياخا تاقاقي خيخي قانين اللو يوميلون مالتيو شامني عمستي إلكيا زياخا تاكيس كيخي حاد يعني يعمل سمالتيو تشعي زي نسح أبزيات صقيا بزحل كرخيب كيا عسرايخا صور الكيا زي خا صقيا بزحل كرخيب كيا أخي مبل عصرت حلقة سلام الكيا أبزيات أكسكي عرفتي يا مرسات أنا اللي خندي مليسك سلسته مالت زاناتي صقيا بزحل كي مبل كاليتي زملست كم ترخوا وكومنت خنرهاي الحفتنا ماتيو رايلي صقيا بزحل كي قدامي تحت أخي عسوي إزياء رخيبك يا أخي مبل كاليت خابيت روس الكيا زيات أكيسك يوهانس يا ملسا سالسيتي نتيرك يا أخي راوعيت خاز عبي زي أخا رخيبك يا حمشي موسي الكيا زي أخا تأكيسك إلياس يا سميا إلياس يبا ملسا مالتيو أفتد حرقي زي نمس أنا ملسي حرقي زي خاز خصبك مسألة لكم إلياس يخمس زبان بمسي أيكون انتري تجاجي ما تفتحوا الحر ترد عن خنا فتح مرسخ من لسالكن كلهم شار شيء تخا شقات أو الكيام زي أخا قلعو يا كخام قلعو يا تملس مالتيو نتوسن كن راح يمكن علقن شاو عاي حيلي الكيام زي أخا تاكيس كحد يعني يعملسا شامناي عمستي أو زي أخا تاكيسكي زي تنسهم قر خيبك يعني يركي أخوكي مثلاً ولا بعلم الصحافة يوم زرو عمستي الكيا أو زي أمني راهي الحفتنا عمل صحافة أنا تجاجي لخو زي تنسى مبلتش عيا رخيبك على خي صقيا بزحلكم على تبين أنا الصحافة تجاجي لخو عسري خا صورة الكيا جوز صقيا بزحلك رخيبك يا سلسة مبل عسرت حرخة سلام الكيام زي أخات أكيس غيدك مزامرتي أملسا تقال لها خندي خجين ملسكي مالتي رايلي أروعة ملسك مالتي صقيا بزحلكي عزيي كاب مقصل عزيي قصر حدا عسوي رايت زي رخيبكي يا يوهانس قصر خلته زي أخات تقرمكي قصر سلسته زعبي زي أخا رخيبكي يا روعي كمل سخ ماريلكي إلياس يا ملسا حمشي قلعو زيارة خلك زح أنت أكيس كن عزوزي أملسات الله مالتيهم شار شيكا حيلي إلكي عزي أخات أكيس كجانين اللو إلو شاوعي عمستي الكي عزي أخات جاكي حات يعني أملسا شامناي أي ملس كن جنزي تنسو يا أملسا
تشعي صور زي أرخيبك يا عسري عرفتي زي أرخيبك أبزح خن كام زي أبزات عسري أزور رخيبات تلح الله هاني تحفتنا خامالتيو تعالى لا أزي خندي ملسكو مسلكي شدشت ملسكي حمشت تاك أبزح خلاني نشاغر كيس لأنه ركن بي اختلف إن نرك تخوان تخلي خجين شدشت ملسك ماتي نو ألقي يخبرينا ألقي يتوب مالتيو ألقي أزكي أبزح الكوال إني قداميتي عصبي رخيبك يا رايت مالتي كلاي يوهانس زي أخا رخيبك يا رايت سرساي زت أمق إلكي زي تأكيسكي زعبي يعملسا روعي موسي تأكيسكي إلياس يعملسا حمشة إهزاب إلكيا زي أخا تأكيسكي قولعو يعملسا شارشاي حيلي إلكي زي أخلت كندار قابز حتى تأكيسكنا ماتي زي أخا تأكيسكي قانين اللو إلوه شوعي حاتيان رايت تصقو يبزحلكي شامناي زي تنسو رايت زي أخا تصقو يبزحلكي تاشعي هوتي الكيا زي أخا تأكيسكي تصقور يعملسا مالتي عصرت حادة سرحتنياتات أزي أخا تأكيسكي دقي مزامرتو مالتي تصقو يبزحلكي مالتي ألقي معري بمقصل زايد يوتيوب مالتي هانيت مالتيو تصقو يبزحلكي بقالناي قصر حادة رخيبكي رايت مالتي قصر خلت رايت قصر سلسة رايت رايت يلين يخونا هانيت تملسوكو أو يقمتكوي إنا شاوسال ساي ملسكن لخرابعي تأكيسكي إلياس يا ملسا مالتي حمشاخة تأكيسكي قولعو يا ملسا شارشاي تأكيسكي قانين ألو إلوو شاعخة عمصانيا إلكيا زي أخا تأكيسكي حاد يعني يتخون له شامناي زي نسه رايت زي أرخيبكي صقو يبزحلكي تاشعيخة صور زي أخا رايت رخيبكي شامناي عرفتي هانيت كا زي أرخيبكي مالتي أبزحخن أزنا هانيت اللي تغاقينكم من مليسكنا نات على لا هانيتي خندي مليسك ماسلكي شدشت مليسك مالتي شدشت مليسكي سخي أزي معر اللخن مالتي اوكي بقى زين هم تساتف نصقو يبزحلك ما تخلي تساتف كنيا لسان يوتيوب رهاي اليوتيوب أزي يوتيوب ألقو يوتيوب كاو زايد يوتيوب مالتي بونت تصقو يبزحلكن ولا حنتي شجركني تقدسكني بدن بيجي خني يمكن قل مليسكننا يخبرنا بونت زي تساتفكن حواتي خا أبقى علي كلاتنا نساتف ما تشلل سعينه ولا مالتي نايها خامس ساتيما نخط انكر خن غيركنا لنا الشي حواتي نمل سخبلكنيا ناس مع خن تأرما مالتي ناس مع خن تأرما أو زناتكن ولا تجاجي خيكون أو زنا رب كنا غاركن واركم مالتي قدام حتة عينيرو نبي بسم نبي زقبل داش نبي يركب اتي نصادق بسم صادق زبل داش يركب مرسي حسبي يا مالتي كاليت حتى ودك ما زمرتونا ويسوس ليخو اتي زمز نسخايخا ويدما نسبيو خالي على يزول من يوزل يوحنس مطمق مالتي يوحنس مطمقسي دك مزامرتنا وقويتا ليخو مني تنمصن لولن مني نقويتا مالتي مبل سالسيت حتخن كاو انستي زتولدو زبلو كاو يوحنس مطمق داش حدا كوا كم زيتن بحق يلكم علىخو زعبي كاو يوحنس زعب مالتي راوعيت حتخن كتقبلوا انت دا دلي خمسي اتي كمص زلو داش نسو يوحنس ايو يلولو جيني زي أخواتنا دارجات اللي تجاجي إلياس يقول له وزلوا زي ما تصفت دحرق جزء مالته في دحرق جزء جين برجز نبي إلياس موسيسي كم هريز بهال مالتنا جين تتخكلت مالس جين إلياس يوم يلون وزلوا مالتي حمشي حتنا نزي ولد زي أمه بمنتاي كمسلو إيه أو عداقة تقميت نعرخم زتصوع داش إيو زمثل تازي أخا أزح خن شقات الكناجين تخكلن يا مرسي قولوا يا مالتي مبل شرشي حتو زي بلعن زي ستن يوحنس انت مسأ داش اللو يولو تازي أخا قانين أقدوس قويتانا زي اللي ستي خونو مسأورا مجمرتا جن صراغي من قد نور من يوحنس مطمق كتايلو ونيرم سل زي بلع زي ستي
ጋኔን ኣለዎ ይብልዎ ነይሮም ተመልስኻ ጋኔን ኣለዎ ማለት እዩ ኣብዝሓኸን ሓይሊ ልክን ክመልስክና ማለት እዩ መበል ሻውዓይ ዝበልዕን ዝሰትን ወዲ ሰብ እንተ መፀኳ እንሆ በላዕን ሰታይን ወይንን ዓርኪ ተቐባሊ ጾርን ዳሽን ይብልዎ ንመን እዚ ሓጢያን እያ ተመልስ ማለት እዩ ዓመፀኛታት ይኽንልክና ገበይኽን ግን ሓጢያንን እያ መልሳ ታ ሕቶስ ክደግመልክን ሓዛኒ ዝበልዕን ዝሰትን ወዲ ሰብ እንተ መፀ እንሆ በላዕን ሰታይን ወይንን ዓርኪ ተቐባሊ ቀረፅ እንዳሽን ይብሉ ማለት እዩ መን እዮም ተምዝለው ቶም ሓጢያን ማለት ንመን ይሓሚዎ ለው ንጎይታ ማለት እዩ ድሕረ ተረዳእት ክንዝሓቶ መበል ሻምናይ ድሕረዚ ኢየሱስ ነቲ ብዙሕ ተኣምራት ዝገበረሉ ከተማታት ስለ ዳሽ ብመዓልቲ ፍርዲ ካብ ንኣኻትክን ንጥሮስን ሲዶናን ከም ዘቐልል ረጋገፅ ኣለኹ እዚኣ ኸታ እያ ዘይተነስሓ ማለት እዩ እዚኣ ኣብዝሓ ክንረኸብኩና ይኽን ኦኬ መበል ተሽዓይ ሕቶኹም ኣንቱም ኩለኹም እትፅዕሩ ዳሽ ዝኸወደኩም ናባይ ንዑ ኣነኻ ክዕርፈኩም ትብል ጾር እያ እዚኣ ኩላትክን መሊስክና ይኽን ማለት እዩ ፀጉያ ዝሕልክን መበል 10 ኣነ ለዋህየ ልበይ እውን ትሕትዩ እሞ ኣርዕተይ ጾሩ ኻባይ እውን ተምሃሩ ንነብስኹም ከዓ ዳሽ ክትረኽቦ ኢኹም እዚኣ ኩላትክን ሰላም ዳርገልክና ዕረፍቲ ኢልክን መለስክን መስልክን ኣዘው ኣልጉ ዛይድ ዩቱብ ሃኒት ዕረፍቲ እዚኣ ረኺብክና ማለት እዩ ኣብዝሓኸን ሰላም መሊስክና ኣለኽን ማለት እዩ ፀጉኡ የብዝሐልክን መበል 11 ኸኣታይኛትክን መስልክን በቲ ጊዜቲ ኢየሱስ ብማእኸል ዘርኡ ጎርሁ ሓለፈ ዳሽ ደማ ጦምዮም ስለ ዝነበሩ ሰዊት እናቆፀዩ ክወድዑ ጀመሩ እዚኣታ ተረዳእት ክንትሓቶ ጎይታናስ ኣብዚ ምድሪ 33 ዓመት 3 ወርሕን ክሰብኽን ከለው ዝምድሪ ምስ ደቂ መዛሙርቱ ናዘረኢ ዝመር ነይሮም ክዘሩን ከለው ግን ደቂ መዛሙርት ጠሚዎም ስታይ ይብል ነይሮም ሰዊት ይቁንጥቡ ነይሮም እታ መልስታ እያ ኣብዝሓኽን ሰራሕተኛ ህዝቢ ነልክን ካለኽን እንታይ ግን ደቂ መዛሙርት ያታት ቅንዕት መልስ ማለት እዩ እዚ ይመስል በእውነት ፀጉያ ዝሕልክን ማለት እዩ ንዓይኻ ሰምኩን ጽሒፈ እንትን ገይረ ዳርካ ኣድክም መቢል ነይረ ስዋ ሰኻትክን ኮ እንደዚ ተገዲስክን መልስክን ሽለልካ ኣኸለት እንትን ኣይደለ ኮይና ፀጉያ ዝሕልክን ኣብ ቀጻላይካ ብሕቶ ክንመፀኩም ኢና ማለት እዩ እና ናብ መዝሙር ከብለኩም ይኸዚ መዝሙር ብስም ዘን ኣሕዋትና ስለ ዝተሳተፋ መዝሙር ሓንቲ ከጋብዘኩም ማለት እሽኒ በስመ ስላሴ ኣሚነ ብሜቴ ተማጽነ ክዘምር ይስኻትኩም ከሓቢርኩም መሳያ መስግኑ ለወሃዊ ዝናብ ማይ ከለወቱ መዝሙር ሓቢርና ነመስግን ለወሃዊ ዝናብ ማይ ከለዎ ሓሞተ ወከርቤ ኣስተይዎ ለወሃዊ ዝናብ ማይ ከለዎ ሓሞተ ወከርቤ ኣስተይዎ ኣመ ሰቐልዎ ኣመ ሰቐልዎ ኣይሁድ ዓማጽያነ ኣይሁድ ዓማጽያነ ሓቂ ወንጀል ኮይኑ ዓማጽያነ ምኽሪ ኣይሁድ ወሰኑ ዓማጽያነ ዓለም ንኸድሕን ዓማጽያነ ክመውት ንወይኑ ዓማጽያነ ሞት ብእሞት ክመውት ዓማጽያነ ፍቓድ ኣምላክ ኮይኑ ዓማጽያነ ይሰቐል ይገረፍ ዓማጽያነ ኢሎም ተምደያኑ ዓማጽያነ ኣብ ቀራንዮም ባብገመድ ተጎተ በአዳም መተክ አምላክ ስጋ ሞተ
ኣብ ቀራንዮ ብገመድ ተጎተ ብኣዳም መተክእ ኣምላክ ስጋ ሞተ ኣመ ሰቀልዎ ኣመ ሰቀልዎ ኣይሁድ ዓማጽያን ኣይሁድ ዓማጽያን ቅንዋት ተሓርዮም ዓማጽያን እጋር ከሸንኮሩ ዓማጽያን እዳው ተዘርጊሖም ዓማጽያን ኣዳም ዝፈጠሩ ዓማጽያን ሕላትን ኩናትን ዓማጽያን ጎኑ ክብርብሩ ዓማጽያን ደም ኣምላኽ ፈሲሱ ዓማጽያን ጅማት ተቆሪጹ ዓማጽያን ወወደዩ ሓሙት ውስተ መብልዕየ ኣስተዩን ብሂል ለመብልየ ወወደዩ ሓሙት ውስተ መብልዕየ ኣስተዩን ብሂል ለመብልየ ኣመ ሰቀልዎ ኣመ ሰቀልዎ ኣይሁድ ዓማጽያን ኣይሁድ ዓማጽያን ዘይሰይሰይ እኽልየ ዓማጽያን ኣንሳሰናሁ ላይልየ ዓማጽያን ከምዝበሎ ዳዊት ዓማጽያን ይሁዳ ተፈለየ ዓማጽያን ብዙሓት ክላባት ዓማጽያን ማሕበረ እኩያን ዓማጽያን ጋኔን እልካይለዎ ዓማጽያን ዓሪኾም ሸይጣን ዓማጽያን ዘጥዕሞ ሞተ በስጋ ክርስቶስ ሞተ በስጋ ዘጥዕሞ ሞተ በስጋ ክርስቶስ ሞተ በስጋ ኣመ ሰቀልዎ ኣመ ሰቀልዎ ኣይሁድ ዓማጽያን ኣይሁድ ዓማጽያን ዳግም ከይሰቅለካ ዓማጽያን ከይደግሞቲ ዕፃ ዓማጽያን ኣድሕነኒ እግዚኦ ዓማጽያን እምገበርተ ዓመፃ ዓማጽያን ኣብ መስቀልካ ክቆም ዓማጽያን ምስ ድንግል ኣዴኻ ዓማጽያን ብመስቀል ክድሕን ዓማጽያን ብኣኻ ንዓኻ ዓማጽያን ለወሃዊ ዝናብ ማይ ከልዎ ሓሙታ ወኸሬ ኣስተይዎ ለወሃዊ ዝናብ ማይ ከልዎ ሓሙታ ወኸሬ ኣስተይዎ። ኣሜን። ስለመዝሙሩ ልዕሊ እግዚአብሔር ኣምላኽና ዝኸበረን ዝተመስገነን ይኹን። ኣውዲቐን እንጥዮን ሞ ብኣፍቲ ጓን መድሃቲ ይተኣረመለይ ዓሞታተይ ከይሰምዑኒ ዋላት ብቲ ድምፂ ይወት መዝሙር ኣላ ሎርማል ለይ ዘመርክዎ ኾኒ ናብ ፈራሕ ኮይና ዘመርክ የና ያሪታ ጎርለይኹም ብጣዕሚ ፀጉ ኣብዝሓልክን ብድጋሚ ንኹላትኩም ይሕዋተይ ኣብ ቀጻሊ ብውሕቲ ክንመፂና ሰናይ ቅንያት ይኹነና ማለት እዩ።